السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد. إن شاء الله النهاردة هعمل معاكم الصينية الشيك جدا دي، اللي هي عاملة ضجة على اليوتيوب. طبعا اللي بدأوا عملوها طبعا عملوها كتير قوي في بلاد المغرب العربي وخصوصا الجزائر. وطبعا أبدعوا في عملها يعني، وعاملينها بأشكال كتير جميلة جدا. فحبيت ان انا اعملها معاكم. انا حطيت فيها طبعا التاتش بتاعنا يعني، بس جميلة جدا هتعجبكم. فلو اول مرة بتشوفوني يا ريت ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا لايك وشير. طبعا احنا هنستخدم حاجات بسيطة جدا. ده عندي حلقان اللي هي الستاير عادي بتجيبيها الواحدة تقريبا ب50 او ب75 قرش. بتجيبي فضي او ذهبي زي ما انتي حابة، وبتشيلي منها المكان اللي هو بيبقى فيه خرم كده. بتشيليه بمقص او باي حاجة بتكسريه، بيبقى سهل علشان تقدري ان انتي تحطيه كده. وطبعا دي مراية انا جايباها مقاس، القطر بتاعها مقاس 26 سنتي. طبعا لو عايزة اقل او اكتر دي طبعا حاجة بترجعلك. فهتلاقي ان انتي مش مكلفة حاجة وعاملة حاجة راقية جدا وشيك قوي. ولو اشتريتيها من بره يعني متهيألي هتعدي مثلا 400 500 جنيه. فانتي مش هتكلفي حاجة، بحاجات بسيطة جدا وبإمكانيات بسيطة تعملي حاجة جميلة جدا وراقية جدا. طبعا انتي بتكوني مسخنة اهم حاجة الشمع كويس قوي علشان يبقى عندك اللزق يبقى متين كويس. وبتبتدي ان انتي تحطي كده وتضغطي كويس علشان يمسك معانا. وبنحط ما بين كل واحدة وواحدة علشان نلزق من الجناب برضو نفس الوضع، او بالشكل ده كده. طبعا زي ما قلت لكم ان يعني الجزائريين ابدعوا طبعا في عمل الصينية دي. عملوا منها اشكال تحفة جدا، يعني هما كلهم بصراحة ابداع وذوق وفنانين بجد يعني. كل بلاد المغرب العربي طبعا آم، على طول يعني بينزلوا حاجات زي كده وبتبقى شيك جدا. بصراحة أبهرتني جدا الصينية دي، فقلت إن أنا أعملها معاكم. وخصوصا إني لقيت إن هي بإمكانيات بسيطة جدا وبتكلفة قليلة قوي. لو عندك أي مراية تقدري إن انتي تعمليها على طول. هتفضلي بقى بتكملي كده بنفس الشكل. أهم حاجة بتضغطي كده وتحاولي إن انتي تظبطي كده كويس قوي. اهم حاجة بتظبطيها كويس وهو لسه الشمع سخن علشان تتظبط معاكي. وطبعا دي على فكرة برضو فكرة المشروع يعني مربح جدا، لان انت هتلاقي ان انت مكلفة حاجة قليلة وبتتباع بره بسعر غالي جدا. ودي طبعا بتستخدميها كديكور. طبعا ممكن في ناس بتستخدمهم تحطها في النيش، ممكن على السفرة، بتتحط على التسريحة برضو، ممكن تحطي عليها عطور، تحطي عليها شمع. يعني شيك قوي قوي. ممكن تحطي عليها كاسات برضو. شكلها رقيق جدا وشيك جدا ويعني راقي جدا. هنا طبعا عندي استراس هنا، وده بيبقى بيجي كده آم، بيبقى عامل زي العقد كده وانتي بتفكيه. وطبعا في اشكال كتير جدا، في كريستال، في حاجات كتير. انتي طبعا بتنقي اي حاجة مناسباكي. انا عندي ده عامل زي فص كده، عندي منه 2 كانوا عندي هنا. فحبيت اعمل واحدة هنا وواحدة التانية دي،
قدامها من الناحية التانية. بتبقى عاملة كده زي كأنها فص في خاتم سوليتير يعني مثلا. و... وهنا برضو انا هحط من الجناب في كل جنب كده علشان اداري لو في مثلا اي شمع، او حتى هي كمان بتديلها شياكة جدا. وفي طبعا بيبقى بقول لكم الاكبر بيبقى عامل زي زرار كده، بس هو مش زرار، بيبقى كريستال، بيتباع مش غالي خالص. انا سألت عليه لقيت كيس كبير جدا جملة ب45 جنيه. وبعدين ده بقى اللي انا عملته، انا جاتلي الفكرة وانا بعمله. ان انا كان عندي ال السلسلة دي برضو بتتباع بالمتر، المتر تقريبا ب3 جنيه. وحبيت ان انا اجيبها كده داير ما يدور عليه، واحدة من جوه وواحدة من بره زي ما انتوا شايفين. يعني انا كده عملت من بره، اروح مدخلاها تاني من جوه كده واثبت بالشمع. وبرضو على فكرة عشان انتوا ممكن ما تكونوش شفتوا دي الفيديو عندي، الجزء ده اتمسح. عملت من فوق كله كده على الحلقان نفسها، حطيت من الكريستال الصغنن ده. عملت واحدة وواحدة لأ زي ما انتوا شايفين، مش عارفة واضحة لكم ولا لأ. وهمشي بنفس الطريقة كده في السلسلة بالشكل ده. طبعا اي حاجة من دي اختيارية، عايزة تحطي سلاسل، عايزة تحطي الستراس، زي ما انتي عايزة براحتك. اهي شايفين عاملة ازاي، شكلها جميل جدا. ودولت بيتباعوا عند بتاع اللي هو بيبيع حاجات الدواليب والحاجات دي، المقابض. بتقدري بتجيبي دي هنعملها كأنها رجول عشان تقف عليها. انا ما لقيتش غير الذهبي، ولقيته برضو ان هو هيليق عليه. وفي منه فضي بس انا بصراحة ما لقيتهوش، ومش غالي برضو. بتلزقوه كده، تبتدوا ان انتوا تحطوا جنب بعض. هما جنب بعض بس مش عارفة ليه المسافات هنا مش باينة قوي. وبتثبتوه كويس، ولو في اي خيوط بقى من الشمع بتشيلوها. وبس كده بعد ما قلبتها اهي، شكلها جميل جدا. مش هتكلفكم حاجة على فكرة المراية دي، انا جبتها ب15 جنيه، مش غالية ابدا. فتشجعي بقى واعمليها، هتعجبك قوي. وبرضو عايزة اوريها لكم، هوريكم كمان وانا حطاها على السفرة. بس شوفوا الرجول شكلها شيك ازاي. وزي ما قلت لكم ممكن تعملوا الحلقان دي ذهبي لو عايزين. ايوه انا حطاها على السفرة، شكلها جميل جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتدوسوا لايك وشير، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.